Et c'est ainsi que, dans l'océan primaire, il y a 2 milliards d'années, est apparue la première lignée de l'évolution, les végétaux. Grâce à l'oxydation des roches, qui a permis aux premières cellules dotées d'un noyau de s'épanouir, par le biais d'une respiration de type pré-mitochondriaque. Or, si ces bactéries utilisaient l'oxygène dissous, n'est-il pas probable qu'elles le respiraient déjà? On peut supposer par conséquent qu'elles avaient acquis par endosymbiose des protéobactéries qui ont évolué en organites de la respiration. Celles-ci donnant naissance à leur tour aux mitochondries, qui allaient aboutir enfin aux poumons. Je vous remercie. Monsieur Hakim Bennour, après délibération, le jury vous accorde le titre de docteur et sciences biologiques avec la mention très honorable. جيتي مع الوقت قد 70,000 فرنك كنزه ديالك. اتفقنا باش غتزيدني في الخلصه. وزيدون كنتسلك 20 ساعه اضافيه. 20 ساعه؟ واش انت مقلوب ولا شت؟ اكثر من 20 ساعه. حسب التانيت. 2 السوايع ضربهم في 6. اي ضربهم في 2. يا شحال؟ 2 ضربها في 6 ضربها في 2 اضربها مع الحيط كاع. اسيدي واش حنا خوت ضربوا شي في شي. انا غنزيدك واحد 2000. ها هي 16. 1200 و300 هي 1500 درهم. والله ما نزيدك فوق 20,000 والله. سنتيم الكحل. باقي عندك 300 نهار الاثنين. راك تصرف ان شاء الله. مصيبه. قول لي راه زادوا عدو توامين. توأمان. وليد وبنيه. ولد وبنت. الوليد سماوه جواد جواد. والبنيه جميله. جميلة. امهم راها بخير والتالت أنا بخير. وانا راني حامده الله وشاكره على الصحيحه هاد الساعه. أما أنا أمك الحنون فإنني أشكر الله تعالى على الصحة والعافية. قول لي راه ولد اختك الطاهر كاع ما عطاوه الفيزا باش يلحق عليك للطاليان. السلام عليكم. اهلا سي سعد، تفضل شرب واحد الكاس ديال اتاي. كي باش نخدموا عاد كنسلكوا مع الوقت ديال سي سعد. البرية ديالك أم فاطمة دابا واجدة. خصك جهود تنبر. ما كاين باس. كوني هانية. عندي اللي خير. الله ينور طريقك وليدي. ما كاين باس. باقي نجد لك هاد العتيتيكه. اش قلت أم فاطمة؟ مالك معذبة راسك؟ لا واه وليدي، كل خدمه ويجارتها. أم فاطمة الله يهديك. وتبقى بخير. سلام. بسلامه وليدي. على خير.
الأستاذ في اللقاء ديالنا الأخير تكلمتي لنا على القرارات ديال القيادة. مجتمعنا كيعيش في الضياع والعدمية، وهذا هو الخطر. ولين باغي نوصلوا بالضبط؟ يجب إعادة الاعتبار للبادية، للشباب، ومحاربة اليأس. بلا ما تقوم القيادة بنقد ذاتي جريء. ما نساوش بأن بلادنا مجتمع متأخر. سي مهدي، كنظن بأن المثقفين هما اللي متأخرين. أنا كان شاطر الرأي ديال الأخ صالح، كأعتقد بأننا ضيعنا وقت كثير للمسار الديمقراطي. هناك حيث الجليد والركام تولد الفراشات في الظلام، وفي وضح النهار تحيا وتحيا. وحيثما نادتها المراعي تطير، ثم إلى الشفق الأصيل تعود، حيث يغمرها الخلود. السلام عليكم. ركب على المعلم. مابقاش كريدي، كاين العقل جبنا صاحبي كارت دو ريشارج من الفيلاج. وتسبق صغير هادشي اللي قدرت ناخذ من عند حماد الشربوني. خبر عاجل. الأراضي شويه وخلنا نتعشوا في خاطر اش هاد البساله. الدبابات الإسرائيلية تداهم في هذه الأثناء مقر الرئيس عرفات، ويشاهد دخان كثيف ينبعث عمي حكيم، دابا ياسر عرفات غادي يقتلوه. ما كروش نقتلوه، ولكن ميت ولا حي ما يتفرق معاه حتى تحرر فلسطين. هذاك المجرم ديال شارون خصو قرطاس. عمي خاصو حرب اقتصاديه. عمي حكيم، شنو هي الحرب الاقتصاديه؟ حرب اقتصادية دابا التاريخ ديال البشرية وكيبان انه حرب ديما تقاطع السلم. حمتي عافاك واحد كويس الماء. دابا لنفرض عندك لاله مريم ما عطاتش الماء لامينه، اش غادي يوقع لها؟ غادي تموت ولا عطاش. دابا هذه هي الحرب الاقتصاديه. واقف شبو ولعب واحد جمع الكامل جمع العزوه. نعم طيب سي برانشمون ولا مازال؟ راه لقيت غير واحد البوبينه هي اللي خاسره، راني صلحتها اليوم ان شاء الله راه الضو يكون موجود. احنا نشوف كباتي ريح ابراهيم. واقف شبو ولعب زيدوا وتبت. بسم الله. صباح الخير للشمع. هالبريه جابت فاكسور. بابا جا مازال؟ ايه جا، راه خليته في الستاسيون. شوف رويشه ما سخاش هذيك الشجره اللي كتعجبني. رويشه؟ ورويشه وانت تحرك انت وانت اجي انت فين كنت؟ في اجتماع النقابي ومخلي الخدمه وقابل لي تخربيق والخور خاوي. عندي الحق، خدمت نهار الحد يوم الكونجي ديالنا. اها ولسانك طويل اسي. وسيدي اعتبر راسك من اليوم كونجي بيرمانا. ابراهيم اعطي له هذا حسابه. ما بقيتش بغيت نشوف خليقته هنا في الفيرما. كاين قانون تيحمي الشغل في البلاد. اي وسيدي ادعي لي اش كتسنى؟
هذا دير لي السيبه في الفيرما تصحاب ما كاين مخزن في البلاد. السيبه انت هو مولا، وانت اللي كتخرق الدستور ديال البلاد وعلى طول النهار، وانتم سيروا تكمشوا قبح كثير هذا. Sadia. Allô? Oui, Hakim. Tu sais, chérie, tu me manques. حتى انا توحشتك. Alors, comment ça se passe dans ta nouvelle demeure? كنولف. هنا الناس بساط ومعقولين. وانتي فينك؟ Avec les petites, dans la salle de danse. الكافي قاعد راك مقابلين. On fait aller, mais tu as laissé ta place. ما تخليتش عليكم ولكن الله خير. Moi aussi, je t'aime très fort. Je t'embrasse. À très bientôt. احنا سابقين في الفرح. يلا سبقوني انا هنا ندير. ميسا ها عطيه الميسا اليا راه تما حبل. العب الصحة ماشي على الماء. باقي نجوج اسكت ما سكت ما فرق شحال من هضره فيكم اخونا. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمه الله. واش جماعه شكون اللي عرف لكم شي ساعه دهاش؟ اياه وهذا ما كاين باس. لا ما كاين باس والو. سي سعد دهاش. السلام عليكم. هادي راه عند السي المدني. قال لك السي المدني ضروري تسنى اليوم في العشيه راه يدوز. البشير شد لي الرشم ديالي يلا. انا انزل اسيد شربتين. شربتين؟ ايوا لا معنا واحد فرط هكا. ايوا لا واش يطريحوا. كاين شي جناد؟ هي الاولى. زيد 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 زيد. يلا فرقين بعد. شديده دابا التمارين انت غتمشي هيك وانت من وسطك يلا. إلى أين أنت ذاهب يا هذا؟ هاني ما بقيتش بغيت نسمع هذا الفوضوي. سي المدني راه ما كاينش بحال صالح في الخدمه، ولكن راه لسانو خيب. السي المدني عمرنا ما سمعناه قال فيك شي كلمه خيبه ولا قالها في شي واحد اخر. سيروا سيروا يدير الله خير. كيف طونيفا؟ سبقيني الرقاده انا غادي ندوز عند عيشه. ما تخليهاش تخرجوا؟ لا كنسالها الفلوس ديال البيرو والتبن. ايوا دونك كان اسقك البراج. مزيان. العيدي سير مع شامات تاخذ ابراهيم معاها ورجع للدار.
ملي ترجع من لالا مكان شاء الله غنديروا لك الموسم والشيخات. فراسك غير الجدبه، غير هذاك تحيري. نتوما الرجال تبغيو تمتعوا بالحياه عب وحدكم. اصالح سمعتي مرتك اش كتقول؟ حتى العيالات عندهم حقوقهم بحالي وبحالك. عيشه راجل كاع ما بغى يتبدل، ديما خارج من الجماعه. لا السي المدني، صالح عمرو ما خرج من الجماعه، حتى وكان ما فهمتيش وجريتي عليه من الخدمه. ابدا، هو اللي مشى وخلاني. انت السي المدني اللي ما كنحترمش القانون ديال الناس كيخدموا عندك. وانت اللي ديما ضدي، محرض الناس عليا. دوروا لك راسك، تابع لي طريق لاكوش، هذيك الطريق هذيك. القانون تيعطيني الحق ننتمي للحزب من غير الحزب ديالك. صالح خلينا نشربوا كاس ساعتين في خاطرنا وهضروا على السياسه الاخرى. البنيه شكون هي؟ هنيه بنت خويا السي الكبير الله يرحمه. بركي يا بنتي، دوزي طريحي دوزي بركي. تعالي ما تحشميش. دوزي بنتي. غادي ناخذ من عندك هذا لونسومبل هذا. حتى هذا الشرط هو كيجي معاه. واخا حطو معاه. عجبك هذا؟ با كان عزيز عليا، الله يرحمها روح. داوي فيها شي حد؟ وين باقا صغيره على الزواج. شحال في عمرك يا بنتي؟ 19 عام. سمعتي عمتك اش تقول؟ قالت ما بغيتي تتزوجي. المكتوب ما من نهرب. شدي ما تحشميش، ما تحشميش. شدي هادو نشري فيهم شي صبيبه مزيان وشي كسيوه تكون معتبره. والحصول الله يهنيكم. وصالح تعال زيد، خليك من التخربيق ورجع لخدمتك، دير عقلك. غادي يرجع للخدمه، ما هو شي حماق يخلي ولادو ودارهم مخصوصين. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الله يهدي الجميع، الله يهدي الجميع. لا حول ولا قوة. بسم جميل. شنو تكلتي؟ لا عمي حبيبي برد عمي سعد برد. لا اجي يا صاحبي، اجي. فين كنتي؟ فين غبرتي؟ لا شي حاجه. فين كتقدني تسالي الحق عليا؟ اش داكشي؟ قلبتي الحرفه ولا؟ غادي نسيرو فيرما كبيره، زراعه، فلاحه، تربيه الماشيه. ايه وغادي نكروازيو البقر مع الغلم وغادي نخلقوا لا بروميير دولي ديال الشاويه. كنهضر معاك بالمعقول. هاك قرا. ريش فيرمي شاش كوب الماريي ما بقى لهم غير يجيو. شكون هما؟ الناس اللي كتبت لهم لا دوموند، صحاب لانونس. درت لهم باللي انا ومرتي. مراتك؟ فين هي مراتك؟ مراتي سي با كومبليكي، واحد فينا وصافي. ويني راك واحد الحمقى. ويني راك ديب دغيا لصقتيها ليا. واش كتعرف بان هاد القضيه راه يمكن لا توصلنا للحبس؟ واللي سمعك كتهضر بحال هكا يتسحبوا واش غادي نهجموا على بنك المغرب. واش انت شوماج ولا لا؟ يلا سيدي نديروا القرعه. يلا بسم الله. حقيم سعد. هاك تيري. النحس. ماك تقلقتي، ظرف هو هذا. يلا نعيمه سيري تلبسي. نعيمه ما عجباتكش بدلها. لبس حوايجك.
كثر القطن كثر القطن. انا نمشي نحبسها. سيدي حاكم، فين هو حاكم؟ الو، لا حاكم ما بقاش هنا، مشى الله يعاون. وقول لي بعدا فين مشى؟ خطيره بلاتي مالك؟ دابا مسكين شحال بكى. دابا مرتي هو انا مزوج بختو. بسم الله عليك، ويلي انت مزوج بختو؟ نعيمه اختو من باه. جبت معاها شي اخبار. وشنو دارت؟ كيقلبوا على البوليس والجدرميه. ويلي استغفر الله، البوليس والشطر؟ البوليس والجدرميه. وشنو دارت مسكينه؟ داخلين في مشكله خطيره. السياسه. عندك عمتي، عندك تقولي شي كلمه. عمي سعد، شي ناس كيسولوا عليك. واخا احنا جايين. فين هي مرتك ولدي؟ بغينا نشوفوها. هو الاولى السي المدنيه كتحسن. واش كتحسن؟ كتعرف العيالات الزغوبه السي المدني كيديرونجيهم. لا حول ولا قوة إلا بالله. انت ومراتك ولدي غادي تسكنوا عندي في الدار، واكلين شاربين لابسين على حسابي، والعيب عليا انا فرط. وانا مرتي العيب عليها الا كرطات. اش غتكرر؟ اخي الزول لافت الكوري كدير كلشي. خيار. انما اللي نطلب منك عافا ولدي، انت ومراتك المعقول والحداقه. السي المدني الكلمه هي الكلمه، ومرتي تحط على الجرح يبرى. قرب ولدي قرب. من حيث الخلصه غادي نعطيك انت ومرتك 8000 درهم في الشهر. بارك الله فيك السي المدني، ما قلتي عيب. ويلا راه تعطلنا. يلا نعيمه بابا ما غنمشيو من هنا حتى نشوفوا المرا ديالو. حشوميه شويه. جو فو ريان سافوار كيل فيان. نعيمه. نعم هاني يا جايه. ويلي استغفر الله، اش هادشي؟ مسكينه مروحه. أصابها الزكام. اون ديغي ان طورو. اون فاش. نعيمه حشوميه شي شويه، ولكن كتخدم كي الثور. نعيمه ها هي. تبارك الله. سبحان الله كيتشابهوا. استغفر الله العظيم. أنسة. هي هكذا كلامها قليل، وخصوصا في اللقاء الاول. قرب يا نعيمه ما تخافيش. نعيمه وين عيطنا ليها بابا مدام؟ شو حنا ماشيين صار شاب. لا نعيطوا ليها مدام. ما كاين مشكله السي المدني، مدام زوينه وخفيفه. مادموزيل بغيت تعيطي لها مدام، عيطي لها مدام، متفقين. ياك يا نعيمه؟ مدام عجبك؟ طلق مني. يا اختي ما عجبانيش ولكن قابله. اسمعي يا بنتي، في الدار غادي تكوني مكلفه بالطياب، بالتصبين، بالمواعن، بالجرو ديال بنتي حتى هو. بابا لو كانيش. الكانيش ديال بنتي شامه تهلاي فيه بزاف. واخا سي مدني، ملي نكون نصبن كل سيمانه ندوزو في الماكينه مع الصابون، ولا كان كحل يخرج بيض. شوفي الكلب ديالي ماشي شغلك فيه. مالك راسي نعيمه، كاين كحل خليك حل. إلا شاطر. واخا اختي غادي يبقى شاتها مالي، انا كنحير في اللوان. جمعوا داكشي. يلا لا ماريا خليناك على خير. الله يهنيك. الله يهنيك. والله بنيتي مسخينه بك. عرفتي شنو بقي دائما تجي عندنا هنا، ما كيشوفنا لا جدرميه لا بوليس والله.
الو الو وي شكون؟ شكون هذا؟ لاله شامه. نعيمه. نعيمه؟ لا اختي ما معي تحت. وشنو هاد الصوت ديال الراجل اللي سمعت؟ هذاك واقيلا على البورطابل عندك فيه بارازيت. بارازيت. الله يوصلكم على خير اختي. بيان سور. راني كنوجد بطاطا لا كريم وشامبينيون وبطاطا غير في لا سالاد. يلا اتو تالور. يلا بسلامه اختي بسلامه. غير هذا الصباح راه صيفط 9 طون ديال البطاطا. شوف قول لمسيو لو شا ما يتقلقش، رانا هذا العام غنصيفط ليه دي زانديفي. رانا مدخل على هذا الغرض ناس متخصصين سبيسياليست. غير تهنا سي سعد، راك ما عرفتش قيمه هذه الخدمه اللي كنديرها لك. اللي بعدا الزراعه ما غاشي عامله. لا ماشي هكاك، غير الغبار اللي كديروا نتوما ضعيف شويه. والله اعلم هذه اكثر من شهرين باش الزرعه وحتى شي حاجه ما خرجات. شوف السي سعد، هاد لي زانديف على القلب القليله خصهم شهرين ولا 3 باش يلاه ينوضوا. والدواء الله اعلم. راه لاله نعيمه جات عندي المكازه واختار الزريعه بيديها. سي صالح وصالح قول دراري ما يقويوش الماء، راه خاص غير شويه لاميديتي. والعيش وحتى لي زونديف ديما كنعطيهم الماء. لا هذه راه زريعه اخرى، ولا قويتوا ليها الماء راه كتخمج. وبسلامه الله يعاونكم، انا مشيت. ولا كان شي حاجه عير جوز الحانوت كتعرفوا. قول لي فين وصلتوا مع لي زونديف؟ هادشي تعطل بزاف. نعيمه فهمتي له الشرا كيتسنى السي المدني. لي زونديف راه خاصهم الوقت، حنا دابا كنعطيهم لي طونكري. مولاي الزريعه راه غاليه ولا نقريتها هي. والنبته ما تاثرش مع ليميديتي وقلص الضوء. في ساهر لا السي المدني. ياك نعيمه؟ يا سي مدني كيشي دابا مع لي زانغري ديال الشينوا والمقادير حنا درسناها في الاورديناتور. نعيمه؟ فين لا كريم شامبينيون؟ اختي انا كنفضل حسن، قلت ربما مع جيتي من الكلوب ضربك البرد، اللهم الباربيكيو وشويه القضيبات حسن لك من الدجاج. صحتكم. نهار السبت انا غنديك معايا لكازا. لا اختي الشغال عندي بزاف ما عنديش الوقت. غتمشي معايا؟ بغيت نعرف فيك بصحاباتي وسورتو ما بروف دو دانس رحاب. واختي لا دانس ويلي حرام لاله شامه. حرام؟ وغنديك بزاز اي تشانج دافي. لا اختي انا محجبه. شامه خليها لك استقاره. عزيزتي رحاب، بعد مغادرتنا للرقادة منذ 3 أشهر كان علينا أن نفترق. سعد وأنا لا داعي للقلق، اطمئني، لقد قررت أن أبتعد بعض الوقت. سأحكي لك كل شيء إن شاء الله. أفكر فيك كثيرا واشتقت إليك. لا شك أنك تتساءلين عن سلوكي، عن صمتي. أرجوك لا تؤاخذينني لما تعرفين سبب غيابي والظروف التي رافقته. سوف تتفهمينني. معذرة، أحبك. قول لي ماشي انت اللي جبتي لي الزريعه هذه من الفيلاج؟ وتذكر صاحبي ما عرفتيش شنو تزرع في لي سير، فكرت في لي زونديف سارابورت. شوف كي داير خامجه. خليها لي دابا نزرعها في الجردة. ياك الله يخليك، هاد الرسالة غدا ملي تكون غادي للفيلاج صيفطها معك في البوسطة. رحاب وكتظن بلي وجدتي شي طريقه مقنعه معاها؟ شوف الله يخليك ما تدخلش في الحياة ديالي الخاصة. صافي صاحبي جو فولي با تو فيكسي. قولي اش جيبك معايا غدا من الفيلاج؟ اش عندي الكارو الرازوار وجيب لي لاسيغ.
المره الجايه نجيب لك معايا السل ديال 5 كيلو. الو سي سميطه. لا سيدي سي مدني باقي ما دخلش. غدا واخا سيدي الله يعاون. Allô? Oui, ne coupez pas s'il vous plaît. Allô? لالا شامة هذه صديقتك إلهام. Oui, passe-la moi. Allô? Ça va? لا لا انتغي لو كور دو ماركتين او كومبلي. عارفاني ما عنديش مع لا ميثودولوجي. الو واخا ما تقطعش. الو لالا شامة هذا صاحبك عادل. شكون هذاك القزيقز؟ جو سوي ابسونت. واخا. الو اسمع اخويا، لالا شامة مشغولة بزاف مع خطيبها. كيفاش؟ واخا ما تقطعش. Dis mec, t'as du plomb dans le crâne ou quoi? On te dit qu'elle est occupée. Quoi? Écoute poupée, tu nous les casses. Elle veut pas te causer et moi je veux plus entendre tes soupirs à la con. Tu saisis ou je te fais un dessin? Encore? Il faut me rendre folle dans cette baraque. Merde. نعيمة. نعم لالا شامة. اش كاين علاش تقطع الضو؟ لا غير الفيزيبلات ديال الدار تحرقوا. اش كتقولي مونطخ توا ميرد؟ قلت لك الفيزيبلات ديال الدار يمكن طاحوا عندنا هنا في الداخل. اجل عيدي جري. نعم نعيمة نعم. صافي. علاش تقطع الضو؟ الجروب انا خليت العزوة حاصل معاه. ايوا واش خصنا نديرو؟ ونتسناو تيجي سعد من الفيلاج راه مشى يجيب المازوت. Celui-là alors, il aura de mes nouvelles. داكشي العيدي سير شوف سعد واش رجع. سعد صافي نمشي عندي. واش جري؟ نعيمة واش خذي سلات الصبين. واخا راني جاي. ما مسخينش بزاف هاد الحوايج. نعيمة بلاتي ها كيدي معاك هذا ما كيهربانا. سنيت عطاك تسني. لا اختي خليت الكوكوط غدا تحرق. مالي فل كدابة ما كاين والو فوق البوطة. اختي لا شمع اسمحي لي انا هاد الصباح راسي راه داخل عليا. ها صابون ها التشفاف ها مسيو لو شخص والفاكس. هو كي غتقول انا سي مدني. ماشي بعدا بغيت نسولك ما كيصدعتيني انت وراجلك البارح في الليل وانا عارفه علاش كنضحكوا. لا شمع لا فيت كوبلي هذيك وهذاك ساعد شويه راسو صغير. نصيبك شي كويس القهوه؟ ما خصني القهوه بلاتي انا نمشي نشوف شغالي مع داك مبرزيط ديال راجلك. لا اختي انا ملي كنتقلق كندلكني. ملي كتقلقي كتغني. تماما يعني كنشط كارو كينشطني. باغ فاش كنتقلق كنبغي ناكل. نكب لك قهوه. Avec plaisir. Dis-moi Naïma. Tu trouves que je suis grosse? لا tu es bien comme ça oui. عطيني الكلوب نجرب هاد الغنى ديالك. Tiens, c'est Rihanna ma prof de danse. Tu la connais? هذيك اختي غير واحد المره كنت نعرفها قبل كنت كنقرا انا وياها في المدرسه ولكن دابا كنا نتراسلوا ولكن قطعنا المراسله يعني. فكرتيني في الطفوله. انا نكب لك قهوه في كاس جديد. نعيمه tu me caches des choses. لا اختي بالعمى الله يعطيني العمى الا خزنت عليك شي حاجه. صباح الخير سقيه زينب يلا راه كيتسناونا. اش كتقطري ليه؟ كنقطر لها مري وتاختي باش شافت لها الحمه. يلا انا سبقتك الله يعاونك ساعه. اختي رقيه بدي نبان مع الدري غير سيري تزينه.
عبد الرحمن اش يشد العود. يهدي لي زونديفوت الفوق قاعد. وتحرك والله تنحيد لك النهار. ايه وتتململ هنية اش كاع ما جيتي للدار زعما اتفقنا. ولا السي المدني اش غايقولوا عليا الناس؟ وخالي صالح ما خلانيش. صالح النحس سيري لخدمتك. والعزوة تسير بينا صاحبي. وحنا خدامين اخويا. وصقع واش باغي تهرس ليا الدرع ديال البيفو؟ واش باغي تخرج عليا؟ سي المدني هاد البولونات وهاد الفيزات اش دايرينهم؟ ارضك تباسا شعيبه. طلق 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 هاو سعد. انا السي المدني. سبقني للدار عندي شي هضره معاك انت ونعيمه. واخا السي المدني. غنبيعتك اخويا تو ومراتك مع هذاك الروطاله. والله ما عرفت كيفاش عايشين معاه بالله. والعزوة هو يدرك كان كيعطيني الفلاقه ملي كنهضر في دار الناس. هاي العيدي سير عفاك لهذيك البلاصه هذيك ولا سير تنعيط عليك شويه. المدني عنده شي ما يقول لنا. اش عنده ما يقول لنا؟ 5 شهور هذه ما خلصناش. واه ودوك لي زونديف ديالو اللي مبغوش يخرجوا شنو نقولوا ليه؟ دابا ينبتوا. وشوف الله يخليك ملي يجي ما تنساش تهضر له على الخلصه ديالنا. نعيمه هذا ملي كيجي جايب معاه الكرفي دابا تشوف. فين مشات شام؟ هذا السي المدني عام مشات تسارى شويه. مهليه فيها بحال بنتك تقليد في عنقك. اكون هاني يا سي المدني انا باباها انا ماماها. زينب سلام اش نقول لك؟ بغيتي تمشي تخدمي انت في الدار؟ لاش انا بغيت. غادي يعجبك الحال نعيمه راه ظريفه. واخا يلا طلعي. الفاك صيفتو المسيو لو شا ولا مازال؟ واش شتي انت عاوتاني نسيتي الفاكس ما صيفتيش؟ شوف الله يخليك شكون هو اللي مسؤول على لي بانيل الكتريك؟ انا. ها الجفاف هاد السياخ هذا انا نعيت بالكرفي. اسعد انا لا نعيم دير بالك قول لي لا داكشي اللي تحت لي سير فين زرعنا لي زنديف؟ انا ما بالي لي زونديف هذاك كيبان ليا فوق كاع. راه دابا في الشتاء النبته ديال لي زانديف كتولي بحال كتشبه القوق. قوق. وفي الربيع كتولي بحال عندها اللون ديال لي فريز. حيت دابا هي المشكله ديال لا كلوروفيلي. هذاك الشيء ديال الشمس مع النبات. الكلوروفيل هذاك الشيء علمي. ايه يا سي المدني دابا في الاورديناتور كيسميوه النيميريك. النوميريك. والحصول الله يهنيكم هاد الساعه انا غادي تهضر مع السي المدني اللي بغيت نقول لك هو نعيمه بغات تهضر معاك على الخلاص ديالها. على بالها ما تخلصاتش. لا سي المدني هاو هذه 5 شهور ما خديتش حتى فرانك والكرفي اللي كنضرب انا عييت بزاف عليا. انت خصك ديما تخشي لي. شوف الله يخليك خليني انا كنهضر مع الباترون ديالي ماشي معاك. لا نعيمه راه ما يكون على خاطرك غير نفكوا هاد الحريره ديال لي زنديف وانت الاولى تخلصي. تبارك لك من الحليب خلينا حنا ما نشربوا. المزغوب دفق ليا كل شيء. شحال قلت لها عايدي عندنا ديال الخرفان؟ عندنا 15. والنرجات 20. شحال من وحده ضاره؟ 5. قلت لك بارك عليك واش تا الحليب ديال الفيل ما باغي تشربوا عند وحدك حتى بعد غطرطق. 5 دارات و7 طارقات.
قيد صالح الميلودي خاصو 12 ديال الخرفان. لو السي سعد لو بزاف، عطيها 5. نعيمة. نعم لاله شمع. هاي زين جبت لك تعاونك في الدار. انت راه كبيرة ماشي صغيرة. شكرا اختي شكرا. يلا نخليكم انا نمشي. تسنيني اختي هنا شويه نكمل مع الباك جراوند. كي شتي 7 الاخرين خاصهم يعرفوا مزيان باش يشدوا في الصح. واش غنديروا مع دابا مع الميلودي خاصو 12؟ يتسنى واحد 15 يوم. ويلا لا شامة صالح كمل الحساب نتلاقاو من بعد. قلتي لي شنو الدري عنده باش مريض؟ مولينا ليه بزاف، فيه الحمى وكيتقيا والله ما عرفنا شنو نديرو ليه. لا ما تخلعوش، انا عندي اللازم. يا ربي. واش عندك عاد شي خبر على خوها حكيم؟ ما عمرها تكلمت عليه. وكيفاش كتحرك في الدار؟ عمرها ديكور ديال الله عمرها دار، ما تخاف لا من سال ولا من مدني. ايه لا غادي لهم النقابه. $30 الحمام بالتتا. ما غادي نخرج. اكيد تلاقى مع شي وحده اخرى. قولي اش كتقولي؟ ينوز با الدير. يمكن تعتقل في شي قضيه ومبغاش يقولها لك. اش من قضيه؟ يمكن شي حاجه على السياسه كون عرفناها. مزيانه فيه. faut jamais faire confiance aux hommes. بسم الله. هادشي اللي كديري معنا ما عنده حتى شي ثمن، وكنا كنبغيوك هنايا. انا اللي بغيت هو نكون بحالك. في الحقيقه فرحت بزاف ملي قالت لي علاش انا غنجي نخدم معاك الا قبلتي عليا. نسيتي هادشي. لاله شامة. نعيمه ما جاكش ساعه الفوله؟ لا اختي عندي شعري الرجيك للغبره. نعيمه بغيت نسول كيفاش تزوجتي باغامور؟ مع من؟ وين انا مع من؟ مع سعد. سعد. وي كيفاش تلاقيتي معاه؟ اختي كنا جيران وعرض عليا السينما نشوف واحد الفيلم. شنو فيلم؟ اختي واحد الفيلم من دوك اللي فيه شي مشاهد يا لطيف يا لطيف. فيلم ايروتيك. شنو سميتو؟ سميتو ليزون دونجغوز.
ليزون فاتال. وشنو سميتو؟ ليزون فيتال. لا، ليزون فيجيتال. عمرني ما سمعت به. انا ريختي واحد الفيلم واعر. في الرجوع غتمشي مع الشارج مال الفيرما. وانت غتبقى مع الراس في الراس. ما نقدرش نسولها قدام راجلها. العايدي صالح، يلا الاخوان تعطلنا. يلا الاخوان يلا خويا الخويا ديكم شويه. زيد. كتاخدي لا بيلول. ها لا بيلول. ويلي اختي حشومه نهضروا في هادشي. ويلي كاع لا بيلول حشومه 3 درجات. اختي انا قاطع الحساب. ويلي ولا غلطتي في الحساب. اختي حشومه تهضري في هادشي. ويلي ويلي حشومه كاع لا بيلول حشومه 3 درجات عمرها مثقفه بحالك. حنا بنات زمان كنشوفوا وكنسمعوا وكنسكتوا. وعمرك ما فكرتي ديري وليدات؟ لا اختي الدراري واعرين بزاف. عزاز عليا ولكن واعرين. الي ابيانتو. لا نعيمه، سمحتي بغيت نسولك. تفضل. واش عندك شي خبر على خوك سي حكيم؟ عندي. ما فايش هضر لك علينا، حيت عندنا معاه شي مشاريع. انا خويا ما تيخزن عليا حتى حاجه. يمكن لك تربطي لنا الاتصال معاه. سي صالح انا دابا عندي شي حاجه نقضيها في الدار. نقول لك شي كلام. اخوان اللي نطولوا نقصروا ما بقى ما يتخزن. سي حكيم تسيفتي دخلت السريه. والاخوان في الحزب عندهم اخبار؟ لا كنتحمل المسؤوليه وحدي. سي حكيم عندي في الدار ذبح وصلاخ، سرك يبقى هنا. اخوان ابتداء من الان غادي ننسقوا التحركات ديالنا. وسعد واش اخبار هذا الاجراء؟ صديق ولكن ما خصوش يعرف. ذكي ولكن راه ملي كيشوف داك المدني كيولي يترعد. وراه الادجوان ديالو. وزيد الطبع ديال البشر هو هذا، يعني عنده طموحات.
شتي اصاحبي شتي يا صاحبي على مشكل وقعتينا فيها. واش غنقول للمدينه انا منين يجي من الصفر؟ ما بقيتش قد نكذب عليه. حتى انا دابا نوجدو حل ونيكوليو هادشي في المارشي. واش كتسنى اخويا؟ عتقنا. ايوا ولا كانت هاد المصيبه هادي مسمومه بغيتي نمشيو كلشي للحبس. ناس هادي كاع ما فكرت فيها. شتي العبقريه ديالك فين وصلتنا. وصالح بارك اخويا عليا من هاد الدواء هذا. هادشي هذا راه غادي وكيكبر. هادشي خلعني انايا. وهالسي سعد الله تقتلوا شي حشرات. Je m'explique, monsieur le chat. Il s'agit tout simplement d'une expérimentation. Oui, c'est des champignons magnifiques. Vous allez adorer. Bien sûr, j'ai fait appel à un spécialiste. Écoutez, Jean-Paul, moi je vous envoie un échantillon pour analyse. Oui, dans un de vos laboratoires à Paris. Vous êtes bien aimable, Jean-Paul. Moi, bah, c'est Naïm Al-Bidawi. À bientôt, Jean-Paul. Ciao. Bye bye. نصارى شوية. لا لا نعيمة، هذاك التورة تزاد عليه الحال. خصو شوية الكول والقطن. واخا سير سبقني حتى عند صالح قول له يخلط عليا الكوري. انا تابعك. واخا. مساء الخير سي الهيش. مساء الخير نعيمة. مساء الخير. السلام عليكم. مساء الخير سي صالح. لا عاجي تعدك على ديك الزريعه اللي ديت عندك هذه واحد شهرين ونص ولا ثلاثه. هي راه هاد السيمانه اللي فاتت. عاد سي سعد الفيرما وما غيكون خير ان شاء الله. ياك ما وقع لكم شي غلط في الزريعه؟ صالح لا نعيمة دخلت للديبو اختار الزريعه بيديها وتكذب لي وقع الخلط. ما يكونش الوقت اللي كنتو دايرين ترانسبور وقعت شي مشكل هي ديال الداخل هاد الزريعه؟ لا نعيمة سلعتي كارانتي 100% ديال الخارج. نقدروا ندخلوا نديروا شي طليله في الديبو؟ مرحبا المحل محلكم تفضلوا. زيدوا شديت شمع النعيمة وشي علي لينا الله يحفظك. الهيش تا مالك ما عندك ضو في هاد الديبو؟ فيزي بلد سوطه. قول لي الهيش هذا هو الديبو اللي فيه الزريعه اللي بعتي لي هذه واحد شهرين ولا ثلاثه؟ ما جرتي ليسي يعني تجربه. سمحي لي النعيمة خذي راحتك. تفضل. سي حكيم اجي تشوف
si fuera esta noche la última vez. Bésame, bésame mucho. أعوذ بالله البصر فقدني. نعيمة ما كاين باس فيك الحمى. أي في الحمى شكو على الله. هاي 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 هاي. كنظن بانني غلطت فاش تزوجت بنعيمه. سي فلاكرون تقول غير جوج ديال العاديين ساكنين في دار وحده. الا ما كنتيش مرتاح ما كاينش شي ينال في حل. Allô? Oui, tu sais qui est là? C'est Saad. Tu viens tout de suite, je te réserve une table. نعيمة خاصك تهتمي براسك. المالا من حد خديتك التراك. أنا راجلي قادر عليا كيف أنا. راجلك ما عارفش قيمتك. راجلي ما كاينش بحالو في الدنيا. عسل حر. عسل حر. واش عرفتي معاه من الخارج دابا؟ جاوبيني. عندي فيه الثقة التامة. On a souvent parlé moi et Naïma d'une séparation, mais الا ما كانش عاجبها الحال وبغات الفلوس je suis prête à faire une transaction. merci. وباباك وابراهيم. ابراهيم il m'intéresse pas. d'ailleurs من غدا غادي نفاريها انا وياه. واش نتوما متفاهمين بزوج؟ الثقة واش عندك علاش كتحشم راسي ابراهيم؟ نعيمة أنا شفت الأبراج كتعد به نعيمة، ولكن أنا نعيمة، أنا نعيمة، أنا معاك نعيمة، أنا معاك، أنا معاك، أنا معاك، نعيمة، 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 أنا بين يديك، أنا بين يديك، نعيمة. لا قتلتيها دابا. شنو؟ سي رحاب. كاسكو تسولش؟ إلا سولتك على نعيمة ماشي مرتي. والله الا صاحبي قتلتيه. هذاك عمرو ما يموت. إلا غادي يدفننا كلنا بحال الكلب عنده 7 أرواح. كنتي في المدرسة؟ خرجوني من الاعدادي، كنت عندي 14 عام. من بعد عام تزوجت و 3 سنين بعد طلقت. وعلاش؟ مبقيتش كنحملو، كان كيضربني وخلينا من الهضره. انا عارفه انت راجل. خاصك تجي عندي لافير بالفرحات عليا حبيبه. نعيمه غادي يعجبها الحال. نعيمه ما غوفرنونت كتعرفيها. اختي خطيبك حكيم سعد عاود لي كل شيء. يلا جو فو ليس. سالو. بونسوار غاريو. بليزير. Félicitations pour ta femme. Elle est vraiment belle. Tu es bien gentil, Rehab. Merci beaucoup. Au revoir. Bonsoir.
Désolé, mon vieux, c'est avec malheur. Tu me pardonneras, hein? Mais on est dans la même galère. C'est bien coopératif. Bonjour les enfants. Bonjour, professeur. Abdou, comment ça se passe alors? Professeur, ils sentent bizarres ces champignons. Leur structure cellulaire est à base de fibres animales. Ils n'y voient ADN. C'est la configuration chromosomique de l'araignée. Pas le chromosome de la veuve noire, j'espère. Et pour le test biophotonique, Isabelle? Professeur, c'est le plus grand mystère auquel j'ai jamais été confrontée durant toute ma vie professionnelle. Oh, j'espère que tu as passé une bonne nuit, mon petit. Professeur, je ne plaisante pas. J'ai isolé le gène à partir de la levure, j'ai mélangé avec FG3-alpha et ça a marché avec les ultraviolets. Vous allez pas me dire que cette faune ou cette flore primaire résiste aux ultraviolets? Attendez, professeur. Isabelle s'est amusée à mélanger avec FG36. Le croirez-vous? Venez, professeur. Et ça a marché avec les rayons X. Inconcevable. Vous n'allez pas me dire que ces trucs-là résistent à l'hyperfréquence des rayonnements? Professeur, plus que le virus ionisé. C'est dingue, je comprends rien à cette histoire. Abdou, tu prends 2 ou 3 cobayes, tu injectes le sérum d'Isabelle à petite dose tous les demi-heures. Et vous me faites un rapport détaillé en priorité. Allez les enfants. واش نتوما تضحكوا عليا؟ عيطوا لي اون اورجونس باش نشوف جرحه ما كايناش. وما فهمنا والو السي الدكتور. البارح كانت فيه الجرحه واليوم ما بقاتش غبرات. ويلي ما يمكنش. كي ما يمكنش؟ نعيمه دارت لي شويه لانكول البارح. ولانكول ما غاديش يداوي الجرحه من البارح اليوم. انتوما تضيعوا لي وقتي. الله يعاونكم، خليكم على خير. العيدي؟ نعم. فين هو سعد؟ لا نعيمه فين هو سعد؟ سعد مشى راه في الدار. راه في الدار. ها؟ راه في الدار. في الدار؟ ما جاتكش نعيمة هاد بيزار في العلاقة ديالها مع زينب؟ ما فهمتش. كيفاش ولات كتبات معاها؟ كنتش كنعرف نعيمة غير. Laissons la faire sa vie. ايوا وحنا بابا راه غادي يجي غدا. Chama, attends là. Tu sais que je suis à toi pour toute la vie. شامة! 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 تحملي مسؤوليتك، عارفين اش كتقولي. عارفة مالك اسمك؟ عندي راجل آخر في حياتي. سمعتي واش كتقول؟ راكم شاهدين. نعيمة زينب سمعتوا وجابوه. يا لاله شمع، سمعت انا شاهده عندك راجل اخر في حياتك. زينب سمعتي وهدري. سمعت عندك واحد الصاحب. صافي يلا درك عليا وجهك من هنا. ويلي راجل بوحدو مع العيالات في الدار، الا سمعها السي مدني يذبحناكم. بزاف عليك مدوخ، ما كنتي عشيطه ليه. يلا انا مشيت ندير ربع مع سعد.
Je vous remercie, monsieur le chat. Je vous suis obligé. Est-ce que vous pouvez me communiquer les tonnages dans les plus brefs délais? Mais bien sûr, monsieur le chat. Voyons, Naïma, appelez-moi Jean-Paul. Oui, Jean-Paul. Mais ce sera des tonnages estimatifs. Bien sûr, Naïma, ainsi que les modalités de paiement si possible. Mais bien sûr. Jean-Paul, est-ce que vous pouvez vous-même m'envoyer un bon de commande? Oui, Naïma. Et encore félicitations. Je vous embrasse. Au revoir, Jean-Paul. Je vous embrasse. سي ولكن راه كاينين بجوج في الكويزين. الا مشيت انا غادي نعيقو. Je vais de ce pas affronter mon destin. J'étranglerai Naïma de mes propres mains. Ne bouge pas d'ici, mon grand roi. Et sache, si je ne reviens pas, que je suis morte pour toi. Allô? Oui, papa. Ça va. Hein? تبعد اصاحبي شمع راسك المدنيجه يلا أعطيني حويجي أعطيني حويجي. تحتك بنتي حتى انا والله تندمت لي ما ديتكش معاه. اهلا سي ابراهيم. اهلا على السلامة السي المدني. الله يسلمك الله يسلمك الله يسلمك. نعيمة. ياك ما كاين باس ما كاين مشاكل. لا سي المدني ما تخممش، خليتي الرجال خليتي العيالات في الدار. شاد فينا هذه مقلوبه هكا ومغطي علينا الراس. لا فقت شويه مدعوقه وما تشوف باس، شفت ناضت عليا الدرسه. اخي اهلا زينب. هذه شكون اللي جابها؟ لا على لا شامه جابتها تعاوني في الكوزينه. اخي شكون اللي مكلف لها بالخلاص ديالها؟ ما تهز هم السي المدني، راه نعيم مكلفه بكل شيء. واخ ما كاين واخ. مرحبا بالسي المدني. الله يبارك فيك نعيم. الله يبارك فيك. ايوا كي دابت اسبانيا؟ والله كون ما خفت نخلق ازمه بين المغرب واسبانيا يا حتى كنت نصلي المغرب في قصر الحمراء. لا هو سي مدني زربتو شويه، كنتي انت ولا الاهليه عتبقاو شي ايامات اخرى مع اسبانيا. ما بغيتش نزيد يوم واحد في اسبانيا، غدا نجيو نحتلوا لي الفيرما. بارك الله عليك سي المدني، موقف وطني. عفا ولدي. مسيو لو شا، اش درتو معاه في قضيه الفكان؟ شحال درتو معاه الكيلو؟ سعد وخصنا نتعرفوا على لي بري دو مارشي. بيان سور لاله شامه كندرسوا العرض والطلب ولا ديال لا فاريتي ديال الشامبينيون ياك نعيمه. اي لا بدا بون يلا هون يفا هنيا يلا. في غادي غاديني لاله شامه الحمام. ايوا مزيان نعيمه يلا. العيدي سبقني بحوايج الطوموبيل. فين نمشي معاك؟ الحمام. لا شامه راه الحمام ما نقدرش عليه، رانا من صغري ما بقيت نمشي. لا غتمشي معايا، وشكون غيحك ليا؟ لا شامه عطا الله الطيابات. ها زينب نصيفطوا على معيشه تجي. لا انت اللي غتمشي معايا، سبقني العيدي. ايوا كيفاش كنتو كتفاهموا معاهم؟ والو لاله شامه، كنا نهضروا بالاشارات كالزيازم. كوا علمتيني لاله ناعمه شويه اللغات. واخا اختي هنيه عندنا الوقت في الفيرما ان شاء الله، راه ما نعلمك باللغات. ياك لاله شامه؟ انا اختي ديالي خليني اختي انا نمشي معاك. خليك زيدي راني مزروبه نمشي للدكتور. زيدي يا ربي يا ممتي الله يا ربي يا اختي. الله يا اختي يا ربي. اسكتوا على المال. مسكينه مسكونه. سيري اللي عطينا اتساع، حنا بلا مشرع معاك. يا مهمتي كي مالك بغيتي اختي راني في الوحل هذه شهرين. ربي يا مهمتي الله
يا ربي يا ربي الله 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 بارك الله فيك انا المشهد ربي مهمتي. Messieurs, mesdames, nous sommes en face de la plus grande découverte en agroalimentaire à l'orée du trimillénaire. Un rapport détaillé est parvenu à l'Élysée et à Matignon. Ces créatures ont non seulement une capacité exceptionnelle en termes de nutrition, mais elles sont dotées d'un pouvoir analgésique et antiviral jamais égalé. Cependant, nous sommes dans l'ignorance totale des conditions qui ont pu donner naissance à ce mystère de la nature. C'est la raison pour laquelle notre confrère Isabelle part en mission spéciale au Maroc avec Monsieur le Chat. Et là, je demanderai à tous d'entourer cette mission de la discrétion la plus totale. Je vous remercie. Ça va? Ça va? Monsieur le chat, Madame Isabelle, كنا في زنبيل ولكن مع مدام نعيمة والسي سعد بدلنا الرأي ولينا في شامبينيون. Quoi? Papa veut dire qu'on a changé d'avis. Au lieu des endives, ce sont les champignons. Vous êtes content? Oui, bien sûr. C'est pourquoi nous sommes là. Je voudrais faire une visite aux serres pour voir la récolte. Oui, dès demain. De bonne heure si vous voulez. Mais d'abord, Jean-Paul, on doit rendre visite à l'herboriste pour les graines. Isabelle, vous allez rencontrer le Heish. Laïch? الهيشة مدام إيزابيل اللي كنشريو من عنده شي تاع لي غران. L'Heish, c'est le nom de l'herboriste. Ah! شربوا سي. C'est vrai, شربوا c'est du thé à la menthe. Ah, j'adore le thé à la menthe. Maintenant, il faut trouver un nom commercial à ce champignon. T'as raison, Chama, c'est une très bonne idée, n'est-ce pas, Jean-Paul? Tout à fait, Isabelle. Et à mon avis, il n'y a pas mieux que le surnom de Naïma. سي الهيش الحكومه راه قررت باش هاد الزريعه اللي هي شويه قديمه وبيريمي خصها تجمعها وتحيدها. وكاين نعم شي تعويل على هادشي؟ الله يا ودي وهذا حقك. هاد الزريعه مثلا راها ماشي هي هذيك. شحال هذه وهي عندك هنا؟ نعم سي جديده مع شويه لاميديتي وداك الشيء. اها لاميديتي. ايوا شحال عندك هنا من كيلو؟ تقريبا نعم سي شي 20 كيلو. وشحال الثمن؟ 18 مليون الكيلو. شحال دارت؟ شي 36,000 ريال. نعم سي ملي هي باغا الحكومه نحيدو ديك 6000. ما كاين باس نحيدو 4000 اخرى ان شاء الله. يا سيدي معاك فلوسها هي. هانس يا بسم الله. الله يخلف نعمس. حينما سي الهيش عندك هنا شويه قضيه ليجيان ما محافظش عليها بزاف. ها العنكبوت، ها الوساخ، ها ليجيان خصك تهلا شويه في ليجيان. وانا سيدي اش غنقول لك؟ لا استاذ ما توسخ حياتك. الهيش الله يهديك كله خدمته. حرفتنا هذه. الحكومه كتعرف خدمتها. انا عزيزه ليا الطياب ديال الشامبينيون. اي نعم سي هنا الناس ما كيعرفوش الفايده ديال داك البوكيه. والله يعاونك. الله يعاونك. الله يعاونك. Ça, c'est la Chaouia, une des plus grandes régions agricoles du pays. قال لك
شكون هو واش كيدير؟ قال لك سيدي مصيبطه الحكومه من الرباط ودوي على الوسخ وعلى العشاش وجمع كل شيء وزاد بحال. Rocambolesque comme histoire, hein Isabelle? ايها مدام كان شلع فوقيه تما جمعوا وداه. شابينيو مدام شابينيو. وسا لابا ليه مدام. On a été doublé, il n'y a pas à dire. قول لي الهيش ما يكونش شي واحد من الفيرما. لا سي سعد هذا راه من الرباط ولا ما تصابش بالرباط يتقطع راسي. Du côté de votre labo, Isabelle, il n'y a pas eu de fuite? J'en sais rien, Jean-Paul. Le voici. Il était dans un état lamentable. Entaille infectée, fièvre, diarrhée. Un certain matin, il n'avait plus rien. Comme par magie. شحال ديال الوقت كان خاد الشي؟ شي سيمانه مسيو. Et qu'est-ce que vous lui donnez à manger au taureau? الالفو كنعطيو الالف اللي كنعطيو الباين، ولكن ملي صح 5 ايام بقى يعاود في الماء. Jusqu'au vétérinaire appelé par Naïma, qui tombait des nues. Un scientifique. Sad, on peut aller voir Lisa maintenant? Allons-y, je vais préparer la voiture. C'est la description de la biothérapie qu'on a pratiquée au labo. Cette bête a des touchés aux champignons. Et qui ça peut être? Attends, Jean-Paul. Le vétérinaire. Eh bien, voilà le filon. Ça ne peut être que lui. Et qui appelle le vétérinaire pour guérir le bœuf? Naïma. Il fallait y penser. Je suis bête. Elle m'avait bien parlé dans son fax d'expérimentation de spécialiste et de tout le tralala. Dis-moi, Sad. Oui? Depuis quand vous avez commencé à semer ça? Depuis à peu près 4 mois. Et vous utilisez quoi comme engrais? En général, c'est Naïma qui s'en occupe. Ah oui, Naïma. Et d'où viennent les engrais? De la Chine ou du Japon. En tout cas, c'est asiatique. Ah oui, les Asiatiques. Bon, le Madani nous attend pour le déjeuner, on y va? Si tu permets, Sad, je vais prendre une photo. Bien sûr, allez-y. Merci. مرحبا بسيو لوشا، مرحبا بمدام إيزابيل. Merci Naïma. نعيمة بقي معنا. Désolée, Naïma, mais c'est à propos du taureau malade. Tu as fait appel à un vétérinaire? Oui, madame Isabelle, mais il a constaté que tout était bien, hein, la température normale, battement du cœur hors pair, rien à signaler. Et vous avez fait une analyse des selles? Oui, lui, il a fait une analyse des selles, mais encore lui fallait-il de la bouse. Il n'en avait pas éjecté puisqu'il refuse de manger. سي مدني. نعم. الكوري فيه تراجيم جنون. أعوذ بالله. Tragim? La genoune? Oui, madame Isabelle, les esprits du mal. سعد خصنا نعيطوا على فقيه يخرج لهم الجن من البهيمه. انت كديري لنا على المصيب. فراسك على الفوق، ها البخور، ها المجامر. سي المدني راه عندها الحق، يمكن الفقهاء يعطيوها بعض الافادات. Il faut appeler un exorciste. Hein. Pourquoi pas Isabelle, si ça peut aider la recherche scientifique. Je veux bien, Jean-Paul, mais on a l'avion demain très tôt. Attention, madame Isabelle, les esprits du mal ici sont très très malins et celui-ci, il risque de vous échapper.
لا لا تحاليل ايجابيه راكي حامله. دابا في نظرك شنو هو الحل؟ المهم شغلك انت وياها، شوف انت شنو باغي. شكون اللي كره يكون عنده ولد ولا بنت، المهم تزوجها. وانا وانت اش؟ انا وانت البنات ديالك تعكلوا. ايوا انا وانت عطيوني حسابي نجمع حوايجي ونزيد في حالي، في المقابل عطيوني 150,000 درهم. 150,000 درهم بزاف. وهي ما غاديش تقبل. ايوا نديروا الحساب. خدمت معاكم اكثر من 10 شهور ب 8,000 درهم. هي 80,000 درهم. نقولوا 80,000 درهم. والتعويضات وحوايج اخرى. شمن تعويضات وشمن حوايج اخرى؟ التعويضات ديال الطلاق وحوايج اخرى. خذ مثلا ابراهيم الخطيب ديالها، ديك التحرشات الجنسيه ديالو ضدي، شنو هي 70,000 درهم زايده على 80,000 درهم مقابل هذه الجريمه. المطلوب هو اننا نصدقوا الفرنساويين، خصنا نشريو لي شامبينيون قبل منهم باش يمكن نصدروهم بالشروط اللي بغينا. باش غادي نشريو هاد الشامبينيون؟ كيفاش غادي نقلوهم وفين غادي نستوكيوهم؟ ما عندناش امكانيات. كاين الحل الاستاذ. ناقشت الموضوع مع السي حكيم، خاص خلق تعاونيه فلاحيه. وفين هو الرصيد باش غنخلقوا هذه التعاونيه؟ سي صالح، هذا الشيك فيه 150,000 درهم. الطلاق ديال بنت السي المدني. المهم بعد الشيك غاد تفتحوا حساب باسم التعاونيه. سي صلاح، خصكم تبداو الخدمه. الاستاذ فيما يتعلق باللقاء مع الشركاء ديالنا الاجانب فين وصلتوا؟ انا وسي صالح غادي نسبقكم اليوم، وانتم غتلحقوا علينا غدا في الصباح. C'est ainsi que vint d'elle-même l'hypothèse d'une transduction énergétique bipolaire. Le physique se fait biologique et le biologique se fait physique. D'où la transgénie naturelle qui s'articule en un binôme animal-végétal doté d'une dynamique complexe. Au niveau de l'observation, le cas du champignon Niama, lorsqu'il est soumis à un bombardement soft des photons, se produit alors l'action transgénique. En incidence transversale, la lumière doit être transportée et distribuée par une toile d'espèce particulière d'arachnides. Les filets de la trame jouant le rôle d'un distributeur au compte-gouttes. Il va sans dire qu'auparavant, les photons captés subissent eux-mêmes l'effet transductionnel qui les transforme en phage. On est alors au stade de la paraphotosynthèse. Voilà. Maintenant, si vous voulez bien, mesdames et messieurs, que nous passions à la discussion sur la convention qui va nous lier. Et à vous la parole. Monsieur, je pose le problème de la production par clonage de vos champignons. Est-ce qu'il permet d'entrer en partenariat avec votre coopérative agricole? Monsieur Mamamato, notre conseil administratif n'a pas encore pris de décision à ce sujet. D'ailleurs, le clonage ne peut pas se faire, puisqu'il dépend de l'araignée de... Des mzad. Ah, la chaouia. Au fait, je crois que nous avons pu établir avec nos amis marocains, bien sûr représentés par leur coopérative agricole, un partenariat global d'exploitation. Avec tous mes respects, monsieur le chat, je pense que jusqu'à maintenant, nous n'avons tenu aucun engagement avec nos amis européens. Concernant les produits médicaux, est-ce qu'on veut faire quelque chose ensemble? Monsieur Mamamato, notre coopérative s'oppose à la commercialisation à grande échelle du produit.
D'ailleurs, au niveau de la recherche et de la commercialisation de ces produits médicaux, nous tenons à vous informer que nous sommes tenus par une convention avec l'Organisation mondiale de la santé. C'est une très bonne démarche, mais nous demandons à faire partie de cette convention. Mais bien sûr, monsieur le professeur. Monsieur, on a aussi. Tout à fait, monsieur Mamoto. Maintenant, avec votre permission, nous pouvons maintenant passer à la signature du protocole d'accord. Ladies and gentlemen, good evening and welcome to our daily flash news. The Moroccan champagne clonage impossible to realize, where the crash of many multinational medical industries, scientific terrorism running after Moroccan inventions. Attention à toutes les unités. Voitures immatriculation étrangère. Les terroristes sont déguisés en femmes. سينيا نون انتباه سينيا نون يحمل الوحدة الأمنية السيارة متوجهة الآن إلى وسط المدينة انتباه الوحدة الرابعة حاصرهم كل ما يوصل الطريق لكتبديل المرسى